السلام عليكم. قصة اليوم تتكلم عن شارع الصحافة، لكن مو حاليا، لا، في سنة 80 لما تم تفجير جريدة الرأي العام الكويتية. في شخص ينقال له روحي النمر. روحي هذا فلسطيني من المقاومة الفلسطينية تبع فتح، انتقل على لبنان في سنة 76 وتدرب على القتال وعلى التفجير وعلى صنع القنابل ومن الحكي هذا، وجاء على الكويت اشتغل فيها في سنة 79. اشتغل وين؟ في منظمة التحرير الفلسطينية اللي كانت في الكويت واللي كانت في منطقة الجابرية. الحين قدامنا مو هالمبنى هذا، لا، المبنى اللي بعده الحين راح اوريكم اياه. هذا مبنى الرأي العام القديم واللي تأسست في سنة 61. طبعا الحين واقف عن العمل الرأي العام. هذه اللي آخر مبنى اللي تشوفونه على يميني، طبعا الحين مهجور، الله يرحم أيامه. زين، شوفوا هذه المطبعة، شوفوا شلون هذه السيارة طالعة من المطبعة، مطبعة الجريدة نفسها. فنمر هذا اشتغل حارس في مبنى منظمة التحرير وكانت في منطقة الجابرية، قعد عندهم سنة. ونمر اللي هو روحي نمر متدرب على السلاح، ما سلاح، حطوه حارس عند الباب. وتعرفون المنظمة كانت خايفة أيامها من الاغتيالات، ما الاغتيالات وكذا، كان محتاجين واحد متدرب يعني. لكن الموضوع صار عكسي، وللأسف الكويت قدمت حق خصوصا فتح اللي هم منظمة التحرير من السبعينات قدمت لهم جميع المساعدات علشان القضية الفلسطينية فقط، لا أكثر. يعني إلى الآن الحمد لله احنا يعني نتبنى القضية الفلسطينية، لأن القدس نعتبر احنا أحد يعني الشعائر الإسلامية، وأن تبقى هذه أرض مقدسة ونحترمها ونقدرها وندافع عنها. فلذلك كانت الكويت تمنحهم، لأن كانوا كمقاومة، منحتهم منظمة التحرير. نمر لما اشتغل فيها جاء له واحد يشتغل في منظمة التحرير نفسها، كلم نمر، هذا ينقال له جهاد مزيد. ايش قال له؟ قال له يا ابو نمر نبيكم مهمة. قال له مهمة شنو؟ قال له احنا نبي نثير، يعني نبي نثير قضية ونبي الناس تلتفت لها، لذلك احنا نبي نفجر مبنى جريدة الرأي العام. وكانت جريدة الرأي العام يعني تطرح المواضيع بشفافية كبيرة جدا، فلا بد ان لها اعداء. يمكن شيء اذكروه ما كان عاجبهم، مو عاجب حركة فتح، لذلك قال في معاك، راح نخلي معاك يشتغلوا معاك اثنين، واحد ينقال له عارف وواحد ينقال له نادر. انتم 3 اشخاص واحنا نبي نعطيك قنبلة، عبارة عن قنبلتين عفوا، شكلها دائري، وهذا اللي ذكر في التحقيقات ان شكلها دائري وفوقها مثل المسمارين بينهم سلكين كهربائية يربطهم ساعة اللي هي توقيت، يعني قنبلة تكون مؤقتة يتم توقيتها على ساعة معينة وتنفجر. قال اوكي، قال له راح نعطيك انت وربعك 2600 دينار. قال زين ابي اسلحة. طبعا روحي لما يكون حارس معطينا سلاح اللي هو المسدس الفرد. قالوا لا لا تشيل هم، عطوهم اسلحة ورشاشات اطلعت هذه الرشاشات والاسلحة اصلا صرفتها وزارة الداخلية الكويتية حق منظمة التحرير في سنة تقريبا يعني 76 بصرف رسمي، يعني عشان تحمي نفسها وكذا. وهذا طلب كان رسمي من جهة رسمية لجهة رسمية لحماية أنفسهم، لكن عطوها حق منه روحي نمر علشان يمشي مع عارف ونادر ينفذون المهمة. لكن روحي قال أنا محتاج شخص رابع،
عندهم قنبلتين، واحد يزرعها والثاني يراقب. هم شو بيسوون؟ يبي يفجرون مبنى الرأي العام، ويبي يفجرون المطبعة مالتها، وكانت من أكبر المطابع الموجودة أيامها. بالفعل راح حق واحد عنده حماس، يعني يحب يكون فدائي ويحب يقاتل من الحكي هذا، ينقال له وائل عبد اللطيف، وبيتهم بالفروانية. فعلا راحوا له وقالوا له ايش رايك تشترك ويانا؟ قال لهم لا، انا ما اشترك، ما ابي. شلون ما شلون، يلا ونعطيك وكذا. قال لا ما ابي. رجعوا حق مسؤول اللي في المنظمة اللي ينقال له جهاد مزيد، قالوا له احنا عرضنا على واحد رابع ينقال له وائل عبد اللطيف، لكنه رفض. قال مدام درى وعرف ان انتم راح تفجرون الجريدة لازم يشترك ولا ينقتل. رجعوا له مرة ثانية ومعاهم سلاح، وقالوا له شوف، يا انك توافق تشترك معانا في التفجير ولا راح نقتلك. طبعا صمم على رأيه، انا رافض وانا كذا. قالوا له شوف زين، نعطيك 600 دينار، توافق؟ قال لهم خلاص موافق. يعني ما خاف من شنو راح يحصل بعدين والناس اللي راح تموت، لا، هو كان يعني اللي غرته الفلوس 600 دينار، وكان وضعه تعبان وكذا، فلقاها فرصة وفعلا وافق. وفي شهر 7 سنة 1980 كان اليوم الموعود لزرع القنابل داخل جريدة الرأي العام وكذلك المطبعة. وبالفعل راحوا في الساعة 3 الفجر، قاعد يراقبون المكان، يراقبون. طبعا كان لهم مراقبة قبلها كذا يوم، وشافوا الوضع وعرفوا الناس بهالوقت هذا ما في أحد. بالفعل دشوا من الباب الرئيسي، لقوا الحارس، لكن الحارس الظهر ما كان منتبه وقاعد يعني بغرفته نايم أو شيء كذي. واحد فيهم دخل داخل الجريدة وحط القنبلة ووقتها وحطها أسفل مثل السلم كذي عشان ما تبين، وحط جنبها شنو؟ تانكي من البنزين. ليش حط التانكي؟ عشان يبي إذا صار انفجار وشب الحريق حتى التانك البنزين هذا يعني يوسع العملية. والثاني كان يراقبه. أما الثالث اللي راح زرع القنبلة وين؟ داخل المطبعة. والرابع اللي هو وائل كان يراقب الجو له. ودشوا وزرعوا ولا أحد انتبه، ومشوا على طول. طبعا كانوا موقتينها بعد ساعتين تنفجر، وفعلا انفجرت انفجار كان انفجار كبير جدا، وخصوصا انها كانت منطقة صناعية، تأثرت حتى المحلات والسيارات اللي واقفة، يعني كانت الخسائر بالملايين ايامها، وتدمرت الجريدة وكذلك المطبعة. بدأ عاد التحقيقات، وحضروا رجال الأمن والمطافي، توفوا شخصين وأصيب 23 شخص، منهم من له علاقة في الصحافة، لأن كانوا كلهم شارع الصحافة. في ناس بيشتغلون في المطابع، في ناس يشتغلون في الجريدة نفسها، في ناس يشتغلون في يعني اشتغلت الكويت على هالقضية هذه بشكل كبير، لأن الموضوع دائما إذا وصل للصحافة يصير قضية خلاص واضحة، أن موضوع ما هو بس قضية انتقام، لا، موضوع تهديد علني، يبي يعني بشكل واضح، لأن لما تفجر جريدة راح ينتشر الخبر بالعالم كله. فهم كانوا يعملون نفس الضغط على يعني الدول وعلى الحكومات، إنه يبي يسوون لهم مكانة. طبعا التحريات وصلت حق منه؟ أول واحد وصلت له اللي هو وائل. شلون وصلت له؟ ما حد عارف، لكن لما ألقوا القبض على وائل على طول اعترف، قال أنا ما أعرف إلا روحي النمر ويشتغل حارس في منظمة التحرير. طاروا حق روحي ومسكوه، اعترف على عارف ونادر. بالتحقيق اعترفوا أن أحد المسؤولين في منظمة التحرير وهو اللي عطاهم القنبلتين، وهو اللي طلب منهم ينفجر جريدة الرأي العام وكذلك
المطبعة. قالوا لهم منو؟ قالوا بالاسم جهاد مزيد. لما لقوا القبض على جهاد مزيد انكر الموضوع، وفعلا ما حد توصل لاي دليل يدين جهاد مزيد. هل هم ادعوا ولا هو فعلا لكن فلت لأنه ما كان عليه شيء يثبت الجريمة؟ مالكم بالطويلة تم حكم بالإعدام على روحي النمر، لأنه هو اللي مخطط للعملية، وهو اللي جاب القنابل من مسؤول منظمة التحرير، وهو اللي أشرك معاه نادر وعارف وكذلك وائل عبد اللطيف. بالمقابل حكموا على نمر وعارف ووائل بالمؤبد، وتم تخفيض حكم الإعدام عن روحي نمر إلى مؤبد، إلى أن استطاعوا أن يهربون في الغزو الصدامي على الكويت. ولا تضغطون علي تقولوا لي قول قصة لما احتلوا السفارة اليابانية في الكويت، يعني إذا ضغطتوا علي ممكن أقولها. وصور الحادثة موجودة على الانستغرام، موجود عندكم عنوان الاكاونت فوق، وكذلك بالوصف يوديك على طول على الانستغرام. لا تنسونا باللايك والاشتراك لا هنتم. فمان الله، مع السلامة.